جيت جده وفجده لقيت العجب غيرت ناس من ربعي وهم كانوا وشناب بيشوفك ولا بقول اذا انسان صاحب بيقفي وبيركب على ظهر دباب. هلا لا كان الصبر والدنيا ناخذها تجارب وإنه الرزق عند الله ما له أسباب. قلت هل عادكم تتذكرون الحبايب؟ قال قدنا على 20 من ذوار الباب. هنا لا خاين العهد واصبح عند الأحباب عيب. ليش ما خاف ربه من حسبه والأعقاب؟ وين نحى الطيار وينادى كل غايب. كم ينادي وبعض الناس يسمع ولا جاب. لا والله اني عليهم خاف من شي مصايب. بعضهم له 8 سنين كم ذات غراب. ذي سارح من بلاد شابه اليوم شايب. لا ساق الله غرباه ناست القلب الاحباب. هنا للظاهر انه نسى زين الموقل والحواجب. ذي طانا في انتظارات حساب الوقت حساب. لا ساق الله جده كان بيد ضرايب. عاد يتزوج مسيارها وقتهم طاب. بعضهم بات يشوف الوضع عنده مناسب وانه البعض مهان حبهم يتغصب. وانه البعض مهان حبهم يتغصب.